ابو ياسين نورت حبيبي، مشتاقين لك. رايحين انا وابو ياسين متوجهين لكربلاء المقدسة. اليوم احنا طبعا اليوم جمعه مباركة على كل العراقيين. اليوم متوجهين انا وعلي الخالدي الى محافظة كربلاء المقدسة. ان شاء الله اليوم نزور الحسين عليه السلام والعباس عليه السلام، سلام الله عليهم، واكيد راح نلتقي بناسنا الطيبين وكل على راسهم. حبيبي ابو ياسين. خلي مطلع ابو ياسين حبيبي. يا حبيبي الحمد لله على سلامة الوصول. يا عمري الحمد لله على السلامة. نحن الآن في محافظة كربلاء المقدسة. حبيبي سيد مشتاقين، ربي يحفظك ويشيلك. هاي كل الاخوة الاحبة الفقراء، علي عقيل. اسمه المطعم؟ انور استاذ نجم الله يعزك. حيدوري تهانينا ومبروك، الله يعزك، رحم الله والديك، رحم الله والديك، الله يعزك.